الفطير المشلتت بسم الله. معانا كيلو من الدقيق متعدد الأغراض أو دقيق فطير لو متوفر عندكم يعني نوعيته كويسة. حط عليه معلقة صغيرة من الملح وبعد كده هنزل عليه بكوبايتين من المية تدريجي، وابدأ أعجن فيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده لحد لما العجينة تتلم معايا، تبقى بتلزق تلزيقة بسيطة كده في الإيد، تبقى عجينة ناعمة جدا جدا وبتمط معايا كده علشان لما نيجي نفرد تفرد معانا كويس جدا. هعجنها بالشكل ده وبعدين ممكن تحطوها على الرخامة وتبدأوا تعجنوها برضو تاني لحد لما تبقى معاكوا عجينة ناعمة خالص زي ما انتوا شايفين. صينية بقى مدهونة بالزيت وهبدأ اكور العجينة بتاعتي كور، كل كورة قد البرتقانة بالظبط. الكيلو دي هيعمل معايا حوالي 4 فطار متوسطين، وهسيب العجينة بتاعتي تريح حوالي ساعة. بعد ما ريحت معايا حوالي ساعة هجيب صينية مدهونة بالزيت كويس جدا وهجيب سمنة دافية واحطها جنبي وابدأ اسقط فيها الكورة بتاعة العجين واشيلها واحطها على الصينية وابدأ افردها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بفرد من جوه لحد بره بالراحة خالص من غير نشاب ولا اي حاجة، والعجينة طول ما مرتاحة معايا هتبدأ تفرد معايا زي ما انتوا شايفين. اهم حاجة ان الحيفان بتاعتي تبقى تفرد معايا وتبقى رقيقة، لانها لو كانت تخينة ولا حاجة الفطير بتاعي هيبقى ناشف. وابدأ افرد بالشكل ده، ولو اتقطعت منكم قطع صغير مش مشكلة خالص، لان احنا هنعمل كور جوه بعض. دي اسهل يعني طريقة للفطير للمبتدئين لو انتوا اول مرة تعملوه. بصوا ببدأ افرد بالراحة خالص زي ما انتوا شايفين، ممكن تفردوا على رخامة او تقلبوا صينية زي ما انا عاملة بالطريقة دي. وانا حبيت اوريكم الكورة اللي اتقطعت معايا علشان اوريكم يعني ان دي مش هتأثر على الفطير باي حاجة لو انتوا اول مرة، لحد لما العجينة تبقى شفافة معايا وتشوفوا اللي تحت منها. السمنة وهي دافية بتساعدني جدا جدا في فرد العجين، زي ما انتوا شايفين سمنة عادية جدا، مش شرط خالص زبدة ولا سمنة بلدي. لو حابين تحطوا زبدة ممكن تخلطوا زيت على زبدة وبرضو تبقى دافية. طبعا انا كنت عملت كذا كورة بطبقهم جوه بعض بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي، واحط الكور كل شوية واحطهم في الكورة يعني على العجينة اللي انا فردتها كده في الاخر، وببدأ اطبق عليها زي الظرف بنفس الطريقة دي. طريقة سهلة جدا جدا، واقفل عليه كويس جدا. وزي ما قلتلكوا اهم حاجة ان الحافة بتاعة العجينة دي تبقى رقيقة وما تبقاش تخينة ولا حاجة، علشان ايه ما يكلكعش معانا او ما يبقاش معضم زي ما احنا بنقول كده. وهوريكم بصوا ازاي بنفرد واحدة تانية. كل ما العجينة بتريح معانا كل ما تفرد معاكم بطريقة سهلة بنفس الطريقة. طبعا مش من اول مرة يا جماعة تعملوا زي المحترفين وتحطوا العجينة كلها وتفردوها مرة واحدة، لان الموضوع ده الناس دي بيبقى عندها خبرة شوية في الفرد. هنبدأ برضو نفرد بنفس الطريقة. اخواتي الغاليين، لايك شير اشتراك في قناة روشا ابراهيم شيف الواحد. اهم حاجة ان السمنة او المادة الدهنية تفضل دافية معانا طول الوقت، علشان لو بردت يعني مش هتساعدنا ان احنا نفرد. بصوا بقى العجين بقى بيفرد معايا كويس جدا جدا وبقت شفافة خالص، اللي تحتيها ظاهر بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. دي اسهل طريقة زي ما اتفقنا عشان تعملوا بيها الفطير المشلتت. لو لسه اول مرة تعملوه هيطلع معاكم مورق في منتهى الجمال. برضو انا بعمل كده في الفطيرة التانية، هعمل كذا كورة وبعدين هطبقهم جوا بعض زي الظرف وهلمهم واعملهم فطيرة واحدة. طبعا الصينية بتاعتي هبقى دهناها بسمنة بمادة دهنية، وكل ما اخلص بقى هبدأ اروح حاطة فيها الفطيرة وهسيبها تريح نص ساعة الاول، وبعد كده هبدأ افردها في الصينية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهنحط على وشها قشطة علشان تدينا طعم حلو جدا، بيبقى طعمها في منتهى الجمال. بعد نص ساعة لما تيجي تفردوا الفطيرة كده في الصينية هتلاقوها بتتفرد معاكم وبتبقى على وسع الصينية بنفس الطريقة اللي انتوا شايفينها دي. هنا بقى في فطيرة تانية اللي هي بتبقى وش بيتزا. دي بقى حطيت عليها الصوص بتاع البيتزا، حطيت عليها جبنة موتزاريلا وزيتون او جبن وفلفل، اي حشوة انتوا تحبوها. عشان كده دي لازم نسويها في الفرن، مش هينفع نسويها على الطاسة. ودي الفطيرة التالتة برضو اللي انا عملتها. هما جم 4 فطاير زي ما اتفقنا، 3 سادة وواحدة اللي هي وش البيتزا دي. لا، في واحدة فيهم انا كنت حشيتها في النص يعني حطيت فيها حشوة. طبعا الفرن بيبقى سخن جدا جدا، الفرن بتاعي ده شغال من تحت ومن فوق. لو انتوا حابين تسووا في الطاسة برضو الطاسة تبقى سخنة، هنحط فيها الفطيرة وبعدين نسويها على نار متوسطة عشان تستوي معانا كويس جدا جدا. اول ما الفطير بتاعي بقى بيطلع من الفرن على طول بنجيب فوطة بنبلها مية ونعصرها كويس قوي قوي،
وبعدين هنروح نغطي عليها بصينية. الطريقة دي افضل بكتير من ان احنا نلف في البلاستيك او في ورق الاسترتش او الحاجات دي، عشان بحس انها مش صحية. لكن موضوع الفوطة او ان احنا نحط عليها صينية بالشكل ده ونلفها كويس، هتطلع معاكم طرية خالص ومورقة وطعمها في منتهى الجمال. أكرمكم الله بالعفو والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.